عسلامة، مرحبا بكم. فيديو اليوم باش نوريكم كيفاش تعملوا عصيدة الشوفان بالدقلة والبنان الصغار اللي فوق ال4 شهور وإلا فوق ال5 شهور. هنا عندي مكونات. هنا عندي 3 كعبات تمر، نحيت لهم القلوب متاعهم وغسلتهم. ولهنا عندي شطر كعبة بنان، ولهنا هذا الشوفان اللي نستعمل فيه معناه. باهي دونك لهنا حطيت توا 3 مغارف متاع ماكلة شوفان، مغرفه مش معبي الفم 3 بركه يجا باش نطيب بها وجبه بركه. لهنا توا باش نزيد الدقله والبنان، باش نزيدهم الماء، شويه ماء عليه باش برشا، ونخليوه يطيب هكاك ربيع ساعه على نار هاديه، ونرجعوا من بعد باش نخلطوه مع بعضنا. يبدا كيما هكا خليط. هنا الشوفان قاعد يطيب على نار هاديه، كيفاش بدا يغلي. دونك هذا هو القوام الاخر بالكل اللي تحصلنا عليه. توا باش نخليه يبرد شويه ونرحيه في الميكسور ونوريكم النتيجه. دونك هذا هو المزيج اللي تحصلت عليه تاع العصيده متاع التمر والبنان. بالنسبه للغلال راه كيف ما تحبوا، تنجموا تضيفوا تفاح، تنجموا تعملوا شوفان بالدقله كهو، تنجم بالبنانه كهو، تنجم بالدقله والبنان والتفاح، كيف ما تحبوا معناه. هذا هو المزيج. دونك خليها تبرد شويه وصحه بالشفاء.